في الماتش تاع normal. انا بالتليفون. بصح هيا خلينا نبداو. question من قبل في هذه ماشي ما اثرش علينا، بصح حنا على بالنا بلي هذه هي la vie تاع entraîneur، مرة راه معاك مرة ما راهش معاك، واليوم entraîneur résultat هي اللي تحكم عليه. c'est vrai مع شريف لوزاني كنا نلعبوا مليح، كنا نراطو des occasions هكذا، des matchs راحوا لنا هكذاك برك.